السلام عليكم حبايبنا متابعين قناة فصالات فيكي. مثل ما عودناكم دائما ننشر لكم كل ما هو جديد بالقناة، واليوم جبت لكم فصالات كلش بسيطة وراقية من نوعها وموديلات كلش حديثة. ما عليك حبيبتي انت المتابعة المبتدئة تكملين فيديو للأخير وتعطين حق الفيديو بتعليق حلو يليق بمقامك وضغطة لايك من ايدك هاي الحلوة، خاطر نستمر بعد اكثر واكثر بنشر ما هو كل جديد لكم. ودي تشوفون اليوم الفصالات ما يحتاج اشرحها لكم بنات، فصالات كلها بسيطة ومتنوعة والالوان مالتها زاهية تجنن. دي تشوفون هاي الفيكة بالدشداشة تجنن، مجرد شراشيب وتطعيم لا اكثر. وهنا طبعا رجع موديلات الليرات، فهاي ابسط طريقة الها. وهالفساتين هاي تجنن سواء للبيت او للطلعة، كلش حلوة ومرتبة. طبعا بنات راح اني اترككم بحفظ الرحمن ورعاه، بس لا تنسونا بضغطة اللايك والاشتراك بالقناة خاطر نستمر بالنشر بكل ما هو جديد لكم. تحياتي لكم وين.